الفوز للمنتخب السنغالي. هناك التمني وهناك التوقع. نقدر نقول لك المنتخب السنغالي يقدر يفوز باريحيه، ماشي باريحيه لكن نرشح السنغال، لكن هذو عوامل يقدروا يساعدوا المنتخب السنغالي باش يقدم مباراه في القمه. والله غير حزن كبير. شفت لي جوار تاع المروك كاع عرقانين، كاع عرقانين حتى الدقيقه التاليه. هنا تاعنا ما يستاهلوش، لازم يروحوا يجيبوا لنا لي جوار اللي يلعبوا لا كوب دافريك. وما ماناش باغيين كاع نهضروا، كاع راه حزن كبير. تلفت لنا كاع، ما تلفت لنا كاع واش نديروا. السنغال كان هو الابرز وترشح عن جدار، لان الحقيقه المنتخب السنغالي في ادوار متقدمه طبيعي جدا. السنغال يعني احسن فريق افريقي حاليا، يعني من ناحيه النجوم، من ناحيه طريقه اللعب، من ناحيه النتائج. ما فهمنا والو، ما فهمناش. لازم نشوفوا حل، هذا اللي نقوله لك. السلام عليكم يا خويا. خيبه، ما نقول لك شنو نقول لك، ما كلينا خيبه شعب الجزائري كاع في الجزائر. احنا تعرف الفريق الوطني هذا الفريق تاع بلادنا، والبارح ما على بالناش انا اللعابه هذو، ما عرفتش انا شان هذه كومبلي الفرق ولا المنتخبات اللي شاركت. كاين زوج برك اللي راهم يحضروا على المدى البعيد وعندهم ان بروجي اللي هما السنغال والمغرب. يفو دير لا فيريتي، سيكو كي تحكم لا موين داج او قال لك شيخ تفهم بزاف في صوالح. اول حاجه برافو طارق سكيتيوي، برافو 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 برافو، والف مبروك على المنتخب المغربي الانتصار. علاش انا قلت له برافو؟ لانه تخيلوا انتم في 48 ساعه ولا 24 ساعه تجيب ايكيب جديده وتمشي تلعب لا كوب دافريك، ومين تجمعهم تقريبا من الرجاء والجيش وبركان. تجمعهم الرجاء والجيش وبركان علاش؟ لانه الرجاء بداو الطرابلس بكري، الجيش بداو الطرابلس بكري، بركان ما بداش الطرابلس بكري ياك، ومشى ولعب بيهم. هنا باش تعرف مدرب محنك. علاش؟ لانه بركان مازال ما بداوش في الطرابلس، ما يقدرش يغامر بهم وحده. باش دير تشكيله ودير خليط في هذه المقابله وانت في 24 ساعه ولا 48 ساعه وتمشي تشارك، صعيبه ماشي سهله. ما دارش واحد 10 ديال الطرابلسات. برافو لي ستاف تكنيك. ثاني حاجه، واحد الحاجه اللي خصكم تشوفوها واش لاحظتوها في المقابله، ستاف تكنيك حجي كل مره كان يتشاور هو وسكيتيوي. من اللي بدات المقابله هو وسكيتيوي مشاورات. هنا باش تعطيك واحد الحاجه، سكيتيوي عاطي الاهميه للمساعدين ديالو، خدام مع المساعدين ديالو، مع حجي، مع يعني حجي عنده دور فعال في هذا الانتصار وهذه التشكيله وخدامين مع بعض. هنا الحاجه اللي اليوم خاصو الركراكي يتقن بها، راه الا ما كانش معك ستاف تكنيك اللي تخدم انت وياه وتهضر انت وياه وتخطط انت وياه، راه ما دير والو. المغرب والسنغال، وباذن الله المغرب النهائي. طبعا منتخب السودان للاسف اتغلب مدغشقر بسيناريو قاسي، يعني دخلوا اكسترا تايم في اخر 3 4 دقائق بالدقيقه 116. كنت اتمناها المغرب والسودان ان شاء الله المنتخب المغربي يعوضنا ان شاء الله ويروحوا النهائي. ده ماتش صعب جدا تحمل اللقب. السنغال يا جدعان، السنغال نخاف، بص السنغال لازم نقلق منها ونلعب بتركيز يا جدعان، فرقه محترمه جدا وحمل اللقب كسب المنتخب الجزائري في ملعبه النسخه الماضيه. فبتتكلم ماتش تقيل جدا. فبتتكلم التشكيله بتاع الكابتن طارق السكتاوي برجوع مروان لودين جنب مهدي بشخشخ. مهم جدا خد بالك رجوعه، لانه كان عنصر مميز جدا في طول البطوله لحد دلوقتي. بالظبط. طبعا بروكسوت والعمري اثنين يعتبر جناحات مش باكات. جناحات طبعا مميزين جدا في الحته الهجوميه. بالظبط. المايسترو في نص الملعب محمد ربيح وليمات وانس باش كابيتانو، والبرنس سبب بوغرين. ماشي. الثلاثي الامامي ابراهيم بابا والملاوي المتالق ويوسف مهري. متجاوزونا والان هم هربوا علينا هاربين علينا في الفوتبول. الناس اللي هاربه عليك الا بالخدمه وبالعمل، لي كومبيتونس مهربين علينا بزاف. في الفئات الشبابيه ما كانوش. قبل ما نمشيو للهجوره نحكيو على المغرب اللي فازت على السنغال. اقوى زوز منتخبات، اقوى زوز فرق في افريقيا على جميع المستويات، صغار كبار تكوين اللي تحب انت. الا اللي شد انتباهي الماتش المغرب والسنغال الحارس اللي لقبوا فيه بونو جديد. حارس ما شاء الله عليه تبارك الله. حاجه اخرى، المغرب والسنغال ظاهره خدمه كبيره تاع ملاعبيه الحقيقه، تكتيكمون قويين محترفين. ماتوريتي فما تحس الماتوريتي وكل واحد معناتها نضج تكتيكي ونضج معناتها تحس معناتها امبيونس اخرى، تحس معناتها تقول تفرج في الفريق الاول نتاع المغرب.
هذه خدمه نتاع، وشفت معناتها امين الخدمه هي اللي توصل وهي اللي تجيب. خدمه تجيب بالضبط. المنتخب المغربي امين فاز ايضا منتخب قوي جدا للمنتخب المغربي. المنتخب المغربي حاليا لديه كل عوامل النجاح، اضافه الى كوكبه من النجوم التي يملكها المنتخب المغربي في صفوفه. لديه كل الظروف التي تسمح له بتأدية كأس افريقيا في اعلى مستوى. أهلا بكم من جديد مشاهدينا. إذن فعلها المنتخب المغربي من النقطة البيضاء بركلات الحظ الترجيحية ب5 مقابل 3 بعد مباراة ماراثونية دامت 120 دقيقة. وسود الأطلس المحليون يحسمون المواجهة أمام السنغال. بداية الرد ممكن الآن، البينية ممتازة، اضرب جول! عالمي يا صابر يا ابو جرين، عالمي يا صابر، عالمي يا ولد، حطها في الشباك، جابها في الشباك. العودة مغربية، الرد فعل المغربي سريع. يا طارق يا سكتيوي، هات الصورة، هات اللقطة، هات شوف لمتعة العين. لمسة صابر، لمسة العالمي صابر، لقطة عالمية كيف لا وهو يلعب للعالمي. صابر في لقطة عالمية، صابر في تسديدة من الطراز العالي. هكذا على الطاير، هكذا على الطاير، حتى في الشباك. وجيب يا ضيوف، جيب عندك في الشباك يا ضيوف. شوف الصورة، للمتعة باليمنى قوية. هدف عالمي كيف لا، وصابر بوغرين يلعب للعالمي. انه الرجاء الرياضي، اللمسة والتسديدة بقوة في الزاوية البعيدة. يا سلام. يعبرون إلى النهائي الكبير بكل شجاعة وصلابة. كابتن يوسف شيبو، ألف مبروك. الله يبارك فيك. عبور مستحق طبعا نظرا لما قدم طيلة هذه البطولة. نعم أظن أول شيء نبارك لكل اللاعبين، نبارك للمدرب، الإطار كل التقني، الإطار الطبي، لكل الموجودين، لكل اللاعبين سواء الموجودين أو حتى البدلاء، حتى الموجودين في المقاعد ليسوا على مقاعد البدلاء. نبارك الجمهور المغربي كذلك. هذا النهائي مهم جدا للطفرة التي تعرف الكرة المغربية. كما قال جواد، 5 نهائي هذه السنة، هذه شيء مهم، شيء جيد. دائما يعطيك ثقة أكثر للشغل بأريحية دائما وتطور المستقبل. على ما شاهدنا أظن منتخب المغرب لعب مباراة كبيرة، كذلك منتخب السنغال كان قوي، كان منافس قوي جدا. دائما في الكرات ضربات الجزاء تحتاج إلى هدوء، إلى تركيز كذلك، وإلى فاعلية، خصوصا حراس المرمى كان عندهم دور كبير. وأظن أن الحظ كان وراء المنتخب المغربي اليوم. نفذنا كل الضربات بشكل جيد، والترتيب والتسلسل كان مهم جدا، من أول ضربة للاعب حريمات إلى آخر واحدة للمهيري اللي أعطى بها التأهل. نتمنى إن شاء الله أول شيء أن نسترجع، لأن كان هناك إرهاق وكان هناك سفر كثير خصوصا بين الدول للعب المباريات. وهنا بالعمري كأفضل لاعب أظن أنه في الشوط الثاني في أشواط إضافية كان أفضل بكثير واستحق هذه الجائزة. لاعب قدم وساهم في العديد من المرات في الجهة اليسرى بتحركاته وكذلك بتمريراته العرضية. كما قلت الآن يجب التفكير فقط في عملية الاسترجاع. الاحتفال مهم لوصول للنهائي، ولكن في نفس الوقت يجب كما قلت التفكير باسترجاع الثراء البدني. أن هناك نهائي وسوف ننتقل مرة أخرى وسوف نرحل نيروبي لكي نلعب النهائي هناك. وبالتالي كقلت يجب الاستعداد على المستوى البدني وعلى المستوى الذهني. واشكر كل اللاعبين على كل التضحيات، لانه ليس من السهل ان تلعب بتقريبا هذه 6 مباراه، 7 مباريات وتلعب بنفس هذه القوه وبهذا الريتم وبنفس هذه الظروف. كذلك لا ننسى هناك رطوبه، هناك الحراره، هناك التنقل، هناك العديد من الاشياء، خصوصا حتى في التنقل، لان هناك كانت مشاكل عديده في التنقل، ساعات كثيره بين هذه الدول الثلاث. وبالتالي رغم ذلك الفريق كان عنده الرغبه ان يصل الى هذا النهائي. نتمنى ان شاء الله ان يكونوا جاهزين. يا باشا فنان، يا باشا كنت خايف يا باشا، والله كنت خايف. الحمد لله. لا بس دخل المشهد ده لوحده. باذن الله خير، انتوا بتركنوا وبتشوطوا، خد يا باشا الركنه يا باشا. بيدينك ثقه برضه الحس ان هم راسمين سيناريو، هو عارف نفسه ضربه جزاء، فهو بيتدرب. انا شايفه دلوقتي بصراحه من لعيبه المغرب لعيب واخد زاويه عاطف، واخد زاويه الحمد لله.
اللي كابتن طارق محضرهم للسنه بالظبط. لو وصلنا له فاحنا جاهزين. نقطه مهمه جدا. الحراري خلاص النجاله خدها خلصت. انا متشعبط في امل فيك حر واحده بس، واحده كده ايه يا مهدي. في مدافع تاني داخل ولا ايه؟ لو دي كورسان طيب تضيع باذن الله، تضيع وتخلص 4-2 والمغرب في النهائي وكله يفرح. ها المخرج يحب بكل الكادرات قبل يجيب اللاعب الاسود. هو شكله معاه كمان كتير فايه بيحب يروق عليك. ده 22 ده 22 رقم غالي علينا. ابو السنغالي ده ابو تريكة السنغالي ده يحيى ابو تريكة السنغالي ده اشول عاطف شكله اشول حرار. بص لابس فرده وفرده شراب مش مظبوط. ده حرار. واحده مهدي ايه يا جدعان بقى ايه يا جدعان؟ يا سنغال في يا سنغال بقى ايه وبتاع ايه يا سنغال في ايه؟ ما بيسجلوا كل الكور. طب اسجل الخمسه اقول مبروك باذن الله. باذن الله. مين اللي جاي؟ اللي جاي صعب قوي. هم بيضحكوا ليه مش عارف يا جدعان. السنغالي عندهم ثقه غريبه قوي بصراحه. لا بس انت بتقدم. الخمسه للمغرب. بص بقى لو راح هناك ممكن يجي حراره واحده هنا وهنا. يوسف مهري خلينا نتاكد. المخرج بقى بيشوقنا. خلينا نتاكد يا مخرج، ابوس ايدك. هو طول لي كده المخرج يا باشا يجيب كل الكادرات. جاي على الشوط على طول. مهري فرحنا مهري. لعيب مميز وحابب يكلم مجهوده. فرحنا مهري. الفرحه كلها بقى انت فاهم عندك ثقه. يوسف احلى فرحه من يوسف والمغرب في النهائي. كل سنه وانتم طيبين. طارق السكتاوي يا باشا. لا بجد ملك الانجازات ملوش حل. بالك الانجازات كابتن طارق عامل بطوله اسطوريه. يا مغرب هي 5 من 5 5 وخميس يا جدعان. انت واحده ضاعت انت استغليت بقى. بس كده شكرا. 5 يخشوا. طارق السكتاوي بالنسبه لي مدرب المرحله بجد ما شاء الله. ده يا باشا عايز انجاز هتقوله كابتن طارق بالظبط. بس بنمرك منتخب مغربي الصعود للنهائي. نهائي صعب جدا ضمن غشر. باذن الله البطوله الثالثه مغربيه ان شاء الله. باذن الله قدها واستحقوها. صعب جدا السنغال وتعدي مع السنغال في قسم مرشح وزي ما انت قلت حامل اللقب كمان. فمنتخب المغرب عمل اللي عليه وما شاء الله بجد ما شاء الله يعني يستحقوا وصول النهائي باذن الله. خير النهائي باذن الله يتكمل على خير ان شاء الله. مبروك يا مغرب. معكم احمد النمساوي وامير عاطف. سلام. منتخب المغرب واحد من اكبر المرشحين للفوز باللقب. بينهم تكامل وتواصل وتجانس. انه فرض منطقه بسط طريقه لعبه. هذا الفريق هذا تحس بلي عنده قاعده لعب. لا مانير دو جوي تاعو ما تغيرت. شفت لا كوب دافريك نلعبوا معنا ربحونا ب3. تلعب كيف تقريبا بو فوتبول اوفونسيف يعاودوا يرجعوا كيف ما تغيرتش. كاينه قاعده. المدرب يجي ولا ما نجحش ويروح يجي واحد اخر يكمل في هذيك. شوف الاخرين جارة السوء وما ربحوا. الشعب الجزائري ما يستاهلش يطيح لهم المورال. مشكلة 30. نحن لا نستوعب الدروس. ألا ترون بأننا حتى تسييريا من الفوق أروح يا جماعة كرة قدم تاعنا اللي في الجزائر رانا نمشوا بفوضى بعيدا عن المنتخب وكذا واللي معاه. ألا ترى بأنه من زمان ما عندناش مشروع رانا نمشوا بفوضى. بطبيعة الحال احنا قبل من المقابلة قلنا مادام أن الفريق السنغالي وصل معنا لنفس المستوى ديال لا كومبيتيسيون إلا وعنده امكانيات هائله حطيناه في نفس المستوى ديالنا لان بجوجنا طلعنا لا دومي فينال وبجوجنا كانوا عندنا خصوم في المستوى عالي وصعبوا علينا اللقاءات في اكثر من مناسبه ولو اننا كنا كننتصروا. الكلام علينا بجوج صحيح لان المنتخب السنغالي عنده نقاط قوه وعنده نقاط ضعف بطبيعه الحال ولكن نقاط القوه ديالو عرف كيفاش يوظفها. داكشي علاش صعب علينا اللقاء اكثر ومشينا لعبنا لي بينو اللي قلنا بانه ممكن اننا نوصلوا لهم. قلنا البارح في الحلقه ديال الامس قلنا بان المقابله غتكون صعيبه بزاف والتكافؤ الفرص اللي كاين ما بيننا وبين المنتخب السنغالي هو اللي خلانا اننا مشينا لي بينو. ما نجموش نتكلموا على كرة القدم خلاص. هنا الفوتبول تاعك راهم حطموا فيه حاطين. علاش قلت لك انا لا فيديراسيون مليحه راهي تكمل وبوركوا با تزيد تكمل الموندا تاعها 3 سنين ويرشح روحه وبوركوا با مي يجوز. وعلى ما يجوز انا ماذا بيا يزيد يجوز نبقاو هكذا بيان سور تبقى هكذا. ما كاش ولا لاعب ونقولوها ما كاش لاعب يقدر يلعب فريق وطني. ما حنايا كارثه راك تشوف من بعد عيب الناس غير تطور الناس. اعتقد بانه خطر كبير علينا الان اننا رانا بعاد كثير. انا على بالي باللي جو سوي سير باش نقولها لك ما نهضر في بلاصتهم. ما يحبوش الكره تتطور في الجزائر وما يحبوش بلادهم. ها والفوتبول كيفاه يمشي تبدا هاك وتجي طالع. داروا دي زوبجيكتيف لازم نلحقوا
من تما هما يخدموا. اليوم الريزولتا راهو التم بيان سور يقعد لتما ديتيان ومن بعد 12 سنه باسكو التما ديتيان يديسيدي تماتيك يديسيدي من الأ حتى لتحت، ماشي الأ لا لا والبنات لا لا والسي لا لا، يعني ماشي نوما طارق الدور وسليمان، نوما السي بريزيدون صح اللي عنده الثقه التامه فيه، فهمتي؟ وهو جمع لي زونترينور وليكيب لي كونسيي هما لو شامبيونا دي جون تاعهم. هل انت تشوف اونترينور ولا دي تي اس يروح يشري لاربيت اون جون باش ليكيب تاعو تربح ويبدا البندير في لي ريزو سوسيو وين يربح؟ خاطر ماشي قال البندير ولا البندير اللي يحكم في كره القدم، راني ربح دي الشامبيون تاع الشامبيونا تاع ميكي حاجه يخدمها من قلبه ويدير كاع باسكو نهضروا لوجيك. راهي الدوله الدعم في اسمه دعم في الكره اموال طائله. انت ايكيب صغيره كاع كيما تصرفش ما تصرفش 40 مليار في العام 30 مليار اليوم انت وما كاين حتى فايده. ما كاش جوار ما كاش ولا لاعب ونقولوها ما كاش لاعب يقدر يلعب في الفريق الوطني بالك واحد ولا زوج في البطوله كاع الوطنيه. اموال طائله تصرف. الفيزيونومي ديال اللاعب في الشمال الافريقي ما عندهاش علاقه باللاعب ما جنوب الصحراء. تكنيكمون اثبتت التجارب عبر التاريخ ان اللاعب ديال الشمال الافريقي مهاري اكثر وتيبغي الكره او سول، تيبغي الكره في الارض وتيبغي يمتلك الكره في رجلو بزاف. اللاعب ديال جنوب الصحراء تلقى عنده داك لو كوتي اتليتيك طالع وتلقى عنده واحد لا ماس مسكولير طالعه وتلقاه على المستوى المورفولوجي تلقاه افضل لان العوامل كثيره تدخل هنا، عامل طقس عامل لالتيتود عامل بزاف ديال الحوايج اللي تتخلي هذاك اللاعب ديما واجد فيزيكمون على اللاعب ديالنا. شي مرات تشوف لاعب عنده 16 عام مثلا خصوصا في السنغال تشوف لاعب عنده 16 عام تيبان لك راجل طويل وتيبان لك واحد لا ماس مسكولير يعني واحد المورفولوجيا عاليه وعاليه بزاف. اللاعب ديال شمال افريقيا خصوصا اللاعب المغربي هذا النقص هذا تعوضوا بالجانب المهاري اولا وبالجانب التكتيكي لان تنضابطوا حنا تكتيكيا بزاف ما تنبداوش نلعبوا بديك الطريقه اللي بغينا لان تنضابطوا مع الخطه ديال المدرب. قبيله فاش كنا تنتكلموا مع سي حسن صار واحد النقطه مهمه جدا واننا حنا في لو جو ديالنا تنعتمدوا على لا تكتيك بزاف تنبغيو داك لو جو كوليكتيف تنبغيو ديك لا بوزيسيون دو بال تنبغيو ندخلوا من العمق ديال الخطوط ديال الخصوم ديالنا ما تنجربوش اننا ننوعوا طريقه اللعب ديالنا على مستوى الانهاء. وهنا فاش نقول الانهاء يعني لا فينيسيون راه كاينه بزاف ديال الطرق ديال الانهاء. كاين لي تير دو لوان كاين لي تير ليفت لي سونتر ليفتي كاين لي سونتر طوندو كاين لي سي بي كاين واحد المجموعه ديال الاشياء اللي تتخلي اللاعب يكون عنده واحد الوسائط باش انه ينهي الهجمه. سمعوا شنو الملعب اللي تهضر عليه في المغرب؟ وراه الملعب تاعك عندك كوب دافريك 2025 راح تلعبوهم في ملاعب قديمه. هذا صحافه زيكو، هذا واحد من صحافه زيكو. سمعوا ثاني واحد من صحافه زيكو، سمعوا هذا بن شابير واش يقول على المغرب و 10 سنين وكذا منا، اسمعوا له حتى هو. المغرب ليست افضل منا وليست اغنى منا حتى يكون عند المغرب ملاعب مثل تضاهي ملعب البرنابيو. البطاطا الناس ماهيش قادره تشريها، الماء ما كاش يجيك خطره في السمانه تقول لي اراده شعبيه باش يبنوا استاد ب 600 مليون اورو. بيناتنا نعطيك 10 سنين منا على 10 سنين لا بناو ملعب كيما هذا في الجزائر اروح ليا وهاو الفيديو يبقى ونتحاسبوا انا وياك والله ما يبنى.